اخواني خواتي، السلام عليكم. لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى كلشي تكونوا بخير وعلى خير وتكون بصحه جيده ان شاء الله، خارج المغرب وداخل المغرب. اخواني خواتي، هذا الموضوع بالنسبه للاخوان والاخوات المغاربه اللي عايشين في الدوله ديال الصين او الشينوا، عندهم مشاكل مع السفاره المغربيه. بقاو معي حتى النهايه، وكما العاده ما تنسونيش بالاشتراك واللايك والجرس والتعليق ديالكم باش توصل لكم اي جديد. هذا الخبر اخواني خواتي راه ديال شحال باش تنشر باش تسمع، وراه مازال هذا المشكل راه عاوتاني نهضروا عليه اليوم، بان راه كاين هذا المشكل مع الناس اللي عايشين بالاخص المغاربه والطلاب اللي عايشين تما في الشينوا او في دوله الصين، لان عندهم مشاكل باش يجدوا او باش يعاودوا يصلحوا الباسبورات ديالهم او لا كارت ناسيونال ديالهم. ولهذا كاين واحد المشكل في القنصليات او السفاره اللي كاين تمايا. اما خصهم هاد الاخوان اما خصهم يمشيو لواحد الدوله اخرى باش يصاغبوا هاد الشيء هذا، واما خصهم يرجعوا للمغرب، واما عندهم العقوبه ديال السجن، لان كيتسمى راهم حارقين بين راه فات لهم المده باش خصهم يجلسوا في ديك البلاد. ولكن القانون ديال ديك البلاد ديال الشينوا غيحكموا عليهم بهذا الحكم هذا، اما يخويو البلاد واما السجن، واما كاين شي غرامات كما غنقرا لكم في هذه الجريده هذه اللي جبت الخبر اليوم، اللي هو نهار الجمعه 17/9/2021. كتقول لك بان مغاربه بالصين مهددون بالسجن او الترحيل بسبب عدم تجديد السفاره لجوازات سفرهم. هنا كما قلت لكم بان هاد الناس هادو اللي في الشينوا راه مهدين اما بالسجن واما الترحيل، على حسب خصهم باش يصاوبوا الجواز ديالهم ديال السفر ديالهم. يتخوفون عدد من المغاربه المقيمين بالصين من تعرضهم لاجراءات قاسيه من طرف السلطات الصينيه بسبب عدم تجديد السفاره المغربيه لجوازات سفرهم اثر انتهاء صلاحيه بطاقتهم الوطنيه، وذلك بالرغم من عشرات الاستفسارات والمراسلات مع السفاره. ووفق ما كشفه عدد من المغاربه بالصين لجريده العمق، فإن انتهاء صلاحية البطاقة الوطنية الذي يعيق تجديد جواز السفر يسبب في مشاكل كبيرة لمجموعة منهم، ضمنهم طلاب قد تصل إلى السجن أو الترحيل بسبب عدم إمكانية تجديد بطاقة الإقامة. وتتخذ السلطات الصينية إجراءات مشددة على الأجانب المقيمين بها بسبب عدم تجديد بطاقات الإقامة أو تجاوز مدة الإقامة المسموح بها، وذلك بفرض غرامة مالية قد تصل إلى 1200 درهم عند كل يوم تأخير، إضافة إلى توقيف الحسابات البنكية وعدم السماح بأخذ جرعات اللقاح المضاد لكورونا. هنا كيف ما سمعتوا اخواني خواتي، كلكم بان راه واحد العدد كبير ديال المغاربه متخوفين باش غيتعرضوا لواحد الاجراءات اللي هي قاسيه من السلطه ديال الصين، لان خصهم باش يعاودوا التجديد ديال الجوازات ديال السفر ديالهم، وكذلك البطاقات الوطنيه ديالهم، لان التاريخ ديالهم تسالى ديال باش يبقاو تمايا، وخصهم باش يعاودوا يجدوهم. ولهذا قال لك راه شحال عشرات ديال الاتصالات والمراسلات مع السفاره ومازال ما كاين حتى شي حاجه. وبعض الناس واحد العدد المغاربه اتصلوا بهذه الجريده اللي هي جريده العمق، وقالوا بان ملي كينتهي هذاك الصلاحيه ديال البطاقه الوطنيه لابد خصها تتصاوب هي الاولى عاد باش يدفعوا الملف باش يصاوبوا الباسبور ديالهم. وكذلك بان هذا المشكل هذا راه كتشبه واحد المشاكل كبيره واحد المجموعه ديال هاد الناس هادو، وكذلك حتى الطلاب، وكتوصل هذا المشكل حتى للسجن او الترحيل، اما يمشيو الله يستر السجن واما يرحلوهم على حسب هذا المشكل هذا. وبأن السلطات الصينية عندها واحد الإجراءات مشددة على الأجانب المقيمين اللي ما كيعاودوش يجدوا بطاقة الإقامة ديالهم، وكذلك كيفرضوا واحد الغرامة مالية اللي كتوصل حتى 1200 درهم على كل نهار اللي كتأخر فيه. كل نهار اللي ما ديكلاريتيش أو هذا، وكيحسبوا لك الأيام كاملة دوزتي، نهار اللي تسالات لك المدة كتبقى تخلص عليه واحد 1200 درهم في كل نهار. وكذلك كيسدوا لك الحساب الا عندك شي حساب في البنكه كيحبسوه لك، كيسدوه لك مره. وكذلك تيمنعوك من اللقاح ديال هاد كورونا، ما ديرش هذاك الجرعه ديال اللقاح. هنا تيقولوا كما تصل هذه الاجراءات الى حد اتخاذ قرار الترحيل النهائي
من الصين للأجانب الذين تجاوزوا مدة الإقامة المسموح بها أو وضعهم في مراكز احتجاز أو سجون في حالة عدم إمكانية ترحيلهم. هنا تيقول لك واحد الإجراءات أخرى اللي كتاخذها هاد السلطات، إما غادي يرحلوهم نهائيا ما عاودوش يرجعوا لديك البلاد بالنسبة للناس اللي كيفوتوا هذيك المدة ديالهم اللي خصهم يجلسوا تمايا، أولا كيديرهم في واحد المركز ديال الاحتجاز أولا السجون في حالة إلا ما كانش ممكن كيفاش يرحلوهم كيشدوهم تما في ديك الاحتجازات أولا في ديك السجون. ووجه أزيد من 100 مغربي من أفراد الجالية المقيمة في الصين عريضة مطلبية إلى السفير المغربي بالصين. توصلت جريدة العمق بنسخة منها مطالبين فيها بتجديد جوازات سفرهم دون الرجوع لشرط صلاحية البطاقة الوطنية أو توفير خدمة تجديد البطاقة الوطنية لدى السفارة المغربية بكين بشكل دائم. هنا تيقول لك بأن واحد 100 ديال المغاربة بأن الجالية المقيمة في الصين داروا واحد العريضة كيطلبوا فيها السفير المغربي اللي في الصين، وتوصلت بها الجريدة واحد النسخة من هذاك العريضة كيطلبوا فيها باش خصهم يعاودوا الجواز ديالهم بلا ما تكون البطاقة الوطنية صالحة أو ما صالحاش. وترجع السفارة المغربية سبب عدم إمكانية تجديد البطائق الوطنية إلى غياب خدمة البصمات بالسفارة، وتقترح على المواطنين الراغبين في ذلك السفر إلى دولة ماليزيا حيث يوجد مكتب مخصص لخدمة بصمات البطاقة الوطنية أو الرجوع لأرض الوطن بحسب رد السفارة عبر البريد الإلكتروني أطلعت عليه جريدة العمق. هنا إخواني أخواتي السفارة المغربية قالت للناس راه يمكن لكم باش تمشيو لواحد الدولة أخرى اللي هي الدولة ديال ماليزيا، بأن راه حنا السفارة في الصين راه ما عندناش ديك الخدمة ديال البصمات. في ماليزيا راه عندهم واحد المكتب تمايا يمكن لكم تمشيو وديروا البصمات ديالكم ويصاوبوا لكم البطاقة الوطنية، أو لا ترجعوا للمغرب وتصاوبوا المسائل ديالكم في المغرب. هذا هو الرد ديال السفارة، وهذا الشيء راه كتباتو في واحد البريد الإلكتروني ديالها. وراه جريدة العمق راه قرات هذا الخبر هذا في هذاك البريد الإلكتروني ديال السفارة. ويرى 3 مغاربة ممن انتهت صلاحية بطائقهم الوطنية أن الحلول المقترحة من طرف السفارة تبقى مستحيلة، بالنظر إلى أنه لا يمكن السفر لبلد آخر بجواز سفر منتهي الصلاحية أو مدة صلاحيته لا تتجاوز 6 أشهر مع اشتراط الحجز الصحي في كلا البلدين، إضافة إلى التكاليف الباهظة للسفر بين المغرب والصين. هنا واحد 3 ديال الإخوان المغاربة انتهت لهم الصلاحية ديال البطاقة الوطنية ديالهم، وتيقول لك هذا الاقتراح اللي اقترحته السفارة باش نسافروا لشي بلاد أخرى أو المغرب راه مستحيل، لأن السفر باش غادي نسافروا بالجواز انتهي الصلاحية ديالو أو لا راه قريب باش ينتهي عند واحد 6 شهور راه ميمكنش نسافروا به. وكذلك كاين واحد الحجر الصحي في البلدين، إلا جاو للمغرب راه عندهم الحجر الصحي، وكذلك إلا مشاو لديك ماليزيا راه خصهم يديروا حجر صحي. ولهذا بأنه كذلك التكاليف راه باهظة ما بين المغرب والصين. وأوضح المعنيون بالأمر في اتصالاتهم هاتفية مع جريدة العمق أنهم سلكوا كل السبل الممكنة مع السفارة والمصالح القنصلية المغربية من أجل تجديد بطائقهم وجوازات سفرهم، وذلك منذ شهر يناير المنصرم وإلى حدود اليوم دون جدوى، مستغربين عدم تفاعل السلطات المغربية مع طلبهم بشكل جدي. هنا هاد الإخوان الثلاثة كيقولوا بأنهم اتصلوا بهذه الجريدة ديال العمق بأنهم سلكوا جميع السبل الممكنة مع السفارة والمصالح ديال القنصلية المغربية باش يعاودوا يجدوا لهم هاد البطاقة ويصلحوا لهم هاد الجوازات ديالهم من شهر يناير اللي فات تقريبا عام هذه إخواني أخواتي بدون جدوى، وبقاو كيستغربوا في هذا عدم التفاعل ديال السلطات المغربية مع المطالب الجدية بشكل جدي معهم. المغاربة ال3 الذين كانوا يتحدثون مع العمق من أمام السفارة المغربية أمس الخميس أوضحوا أنهم جاءوا من مدن صينية بعيدة إلى العاصمة بكين وقضوا ليلتهم في العراء بسبب ارتفاع أسعار الفنادق، وذلك من أجل إيجاد حل مشاكلهم مع السفارة دون أي جدوى قبل أن يقرروا العودة إلى مدنهم. هنا ذوك الإخوان الثلاثة جاوا وهضروا مع هذه جريدة العمق من حدا السفارة المغربية البارح الخميس اللي هو 16 شهر 9 2021، وكيوضحوا بأنهم جاوا واحد المدن الصينية بعيدة عن العاصمة اللي هي بكين باش يلقاو واحد الحل مع هاد السفارة، وباتوا في الليل في الخلا في الزنقة لأن الفنادق تما غاليين باش يدخلوا ليهم.
ولهذا راهم ورجعوا بدون جدوى إلى المدن ديالهم. وأشاروا إلى أن السفارة المغربية تتلقى عشرات الاتصالات من طرف المواطنين المغاربة، غير أنها تكتفي بإخبارهم بأنها راسلت وزارة الخارجية في الموضوع وتنظر ردها، لافتين إلى أن هناك من لم يتبقى أمامهم سوى 3 أيام قبل انتهاء صلاحية جواز سفرهم. هنا السفارة المغربية كتلقى واحد 10 ديال الاتصالات من طرف المواطنين المغاربة، ولكن هي كتكتفي كتقول لهم راني اتصلت بوزارة الخارجية وراه كنتسنى الرد من وزارة الخارجية، اشنو غادي تقول لينا؟ راه باقي كيتسناو، وراه كاين اللي باقي غير 3 أيام وغتوفى لهم الصلاحية ديال جواز السفر ديالهم وراهم باقي كيتسناو. وقال أحدهم في اتصال هاتفي مع الجريدة: السفارة تبرر ما يحدث إلى كون تجديد البطاقة الوطنية يخضع لوصاية وزارة الداخلية، لكننا في الصين لا نعرف أي مخاطب رسمي باستثناء السفارة والسلطات الصينية لا تعترف إلا بجواز السفر، فسيتركوننا نواجه مصيرنا لوحدنا. هنا كيقولوا هذا الشيء هذا إخواني خواتي الصراحة ما عرفتش أنا كيفاش هذا الشيء، والله هذا الشيء معقد مع هذا الشيء هذا ما عرف. هنا كيقولوا واحد إخوان تيقول بأنهم اتصلوا بهذه الجريدة والسفارة كتبرر بأنها كتقول لهم بأن باش غنجدد لكم البطاقة الوطنية ديالكم هادشي راه الوصاية وزارة الداخلية، ولكن حنا في الصين ما عرفناش مع من غادي نهضروا، شكون هو هذا السيد اللي غنهضروا معاه في هذه السفارة هذه، والسلطات الشينوا ما كتعترفش غير بجواز السفر، وقالك واش غادي يخليونا يتركونا هنايا نواجهوا المصير ديالنا بوحدنا. وتبع قوله مقترح الذهاب إلى المغرب لتجديد البطاقة الوطنية مستحيل وغير مفهوم، كيف سنسافر ومنا من لا تتجاوز صلاحية جواز سفره 6 أشهر، ومنا أيضا من لا يتوفر على ثمن تذكرة الرحلة التي تصل إلى 8 ملايين سنتيم ذهابا وإيابا، تنضاف إليها إجراءات الحجر الصحي للأسبوع. هنا هذا السيد هذا تيقول بأن باش غادي نمشيو للمغرب ونصاوبوا البطاقة الوطنية راه مستحيل وغير مفهوم، واش غادي نسافروا والباسبور ديالنا راه قريب يوفى باقي له فيه غير 6 شهور، وكذلك ملي غادي نجيبوا هذا الثمن قالك ما عندناش من غادي نوفروا الثمن ديال التذكرة الي وروتور نمشي ومجي، راه كيوصل حتى ل 8 الملايين سنتيم. ويناشد المتضررون الملك محمد السادس التدخل من أجل حث السلطات المغربية على إيجاد حل سريع لتجديد جوازات السفر داخل الصين دون شروط البطائق الوطنية، تجنبا للاعتقال أو الغرامة أو الترحيل بسبب تجاوز مدة الإقامة، كما يطالبون بتوفير خدمة تجديد البطائق الوطنية في السفارة بشكل دائم. هنا إخواني إخواتي هاد المتضررون كيناشدوا محمد السادس بالتدخل باش يلقى واحد الحل في أقرب وقت لهذا المشكل هذا، باش يجدوا لهم جواز السفر ديالهم داخل الصين، وكذلك دون شروط البطائق الوطنية، بلا ما تكون ديك البطاقة الوطنية يتسمى صالحة أو لا ما صالحاش يصاوبوا لهم الباسبورات ديالهم هما الأولى. ولهذا راه هذا المشكل هذا راه مع المغاربة غيلقى واحد المشكل إخواني أخواتي، إما كما سمعتوا إما الغرامة وإما السجن وإما الترحيل. ولهذا كنتمناو بأن السلطات المغربية يوصل لهم هذا النداء وهذا الخبر هذا باش يلقاو الناس الحل، هاد الناس هادو ما يبقاوش تمايا بوحدهم حاصلين. إخواني أخواتي إلى اللقاء، مع السلامة.